الأستاذ سالم علي شهاب والده للطفل وسام تصاوب نتيجة مخلفات حرب 21/12/2015 قرية مران التابعة للهول، وبعد علاج عالجناه أدى البتر إجره الساق الأيمن تحت الركبة. ومن قبل سنة توجهنا المركز هون، والله يعطيهم العافية، يعني ما قصروا وتابعوه متابعة معالجة فيزيائية وتمارين لبين ما اجروا تأهلت، واخذوا له قياس، ركبوا له طرف صناعي. ومن شيء اسبوع زمان يعني صار في شوي تعب وكبر هو بالعمر، تعب بالطرف الصناعي وكبر بالعمر، واجينا لهون للمركز، رجعنا لعندهم واخذوا لنا قياس جديد، والله يعطيهم العافيه، عملوا له طرف جديد، وهلا الحمد لله يعني صار يقدر يمشي، صار يقدر يطلع يلعب، يطلع يلعب مع رفقاته، والحمد لله رب العالمين. وانا اشكر المركز وجميع الطاقم اللي فيه، لانه ساعدونا مساعده كثير كويسه ومعامله ممتازه وحسنه، والحمد لله.